فصد الله مرتضى منصور. ما فيش حد وقف الا مرتضى منصور ودافع عن النادي الاهلي. نعم. ها قبل اي مذيع اهلاوي من اول بيقعدوا يتشدقوا بالنادي الاهلي، ها وهو اللي طلع دافع. ساعتها الاعلام الاهلاوي كله مذيعين الاهلي كلهم طلعوا اشادوا بالمستشار مرتضى منصور، بس هم بينسوا ذاكره الذباب، ذاكره السمك. واخد بالك. فانا عايز اقول بس ايه، ان احنا امام شخصيه، يعني مرتضى منصور ده ظاهره تستحق الدراسه يا كريم. نعم. ها كرجل دوله، كرجل عاش كل المناصب القياديه في الدوله، اول من يدافع عن مصر قبل اي اعلامي في مصر. نعم. ما يطلع يتكلم. عاشق نادي الزمالك، بيحب نادي الزمالك، يعني ما يعني قضى عمره كله في نادي الزمالك، يمكن دلوقتي حوالي 33 سنه. نعم. مشارك في انجازات كثيره جدا، يعني حتى كان عضو مجلس اداره، كنت اتكلم مع مصطفى الفغراني، كان نائب. بينسوا فتره كمان. يعني دي فتره يعني هو شارك رئيس مجلس التنفيذي ساعتها. لم يحقق اي رئيس في نادي الزمالك بطولات قد اللي حققها مرتضى منصور، لكن للاسف الشديد الناس بتنسى او بتتناسى لمصالح شخصيه. يعني عايز اقول ان هم بيشوفوا مرتضى منصور ويربطوا بين البطولات والمنافسات، وانه يروح يجيب قلب النادي الاهلي من جوه النادي الاهلي، اتعاقد مع عبد الله السعيد، وانه يروح يجيب بطولات وكاس ودوري وافريقيا وسوبر. الكلام ده بيعمل لهم قصه كده في حياتهم، في تاريخهم، عامل لهم هسهسه. كان المستشار مرتضى منصور عامل محاضرات في قانون الرياضه والمحكمه الاداريه، بقينا كلنا بنذاكر. احنا بنتصل بمحامين. احنا كملنا احنا بنتصل بمحامين. جمهور الزمالك بقى واحد صاحبه محامي، قالوا الموقف دلوقتي الطعن ده هيترفض ولا ايه، ولو اترفض ايه الوضع؟ طب انت ساعات كمان دلوقتي لو الامور طبيعيه وماشيه طبيعيه، ما فيش توجيهات، بتبقى انت عارف كمان الدنيا رايحه لفين. الموقف ده عدى عليك مره واثنين وثلاثه، وبعد كده الاشكال خلاص بقى يقف التنفيذ من غير ما نقول اصلا احنا عارفين خلاص. ولكن في حاجات بقى بتحصل، في حاجات اعجازيه بتحصل، زي مثلا موضوع كهرباء، ان اللاعب الموقوف من حقه يستمر واللاعب الموقوف ما يلعبش. ففي حاجات جديده بقى بنشوفها بقى. دي بقى الاختراعات. ليه؟ مين اللي اجبر الناس دي كلها عشان تغلط؟ نعم. المستشار مرتضى منصور اجبر ناس كتير قوي تغلط.